عن جد انسان محظوظ اكثر من هالانسان مش معقول تلاقوا. بيندعى على مناظرة بيهرب منها، بيبرروا له، بيطلع بيقول لكم مش كل شيء ابيض ثلج، في يكون لبن وحليب وقميص، كمان بيبرروا له. هودي كلهم مال، واللي صار هيدي الجمعة كان مال تاني، كوارث. تساله صحفية على ال TV بتقول له حكيم شو قوة لبنان بالمفاوضات؟ فكر فكر هيك بعمق منيح وجوابها قال قوة لبنان انه كلهم بحبوه. بتحسوا اجوبته مثل المشتركات ب Miss لبنان، يعني عشو رح يقول لهم قوة لبنان بال night life وشاورما جوزيف. برضه هيدي بتقطع قدام اللي عملوا على New TV. هون كوارث. قال لك جورج صليبي حتى استغل الظرف، في قدامي زلمة حكيم اساله السؤال out of the box، احرجوا فيه فلسفة. قال له حكيم قائد شو هي الدولة العميقة؟ اوف بس وصلت هي ملعبة. الدولة العميقة كثير هينة، هي كناية عن دولة عميقة. بحس اكيد الجبور بس ما انبهر، حتى قوة عنده منين جابها القائد؟ ها شو الرز بحليب؟ رز مع حليب، بيعملوا رز بحليب. وعمق